البنات واش راكم؟ ça va لاباس؟ شوفوا البنات، هذيك la sauce تاع البارح تاع الطعام انا ما رميتهاش، ها هي شوفوا راهي بالحميصه تاعها. انا نديرها bouillon la soupe directe. شوفوا واش عندي هنايا، زودي عفوا، تحبي ديري غير زوج ديري زوج. وعندي حبه قرع وعندي بطاطا، دوك نقطعهم نديرهم يطيبوا. فيها ليدام، فيها الملح، تحبي تزيدي لها شوية ملح. دوك بعد كي طيب البنات نزيد لها شوية ملح. شوية ملح البنات، ما درتش كامل البصل كاع، ما مسيتوش، درت خضر في خضر ودرته راح نديرها يطيب. ها وما درت لها لا viande hachée لا لحم لا والو، وتجي بنينه اللي تحب ما عندها. البنات ها هو طاب، طاب. هاو البنات كي تكون عندكم la sauce تاع طعام وكيش حابة كاع تمسي قشور، لا ما تقشري بصل ما دمعي عينك في وقفه طيبيه. ديري الخضرة تغسليها تشليها فوق la sauce تاع الطعام. ها شوفي ما درت له والو، لا دجاج لا لحم. اللي تحب دير له حاجة زيادة من عندها، viande hachée ولا دجاج ولا كيما تحب. بصح كي نعول ندير له سهلة بسيطة، ما تقشري بصل ما تدمعي عينك، تكوني مزروبه ولا 5 5. وبصحتكم البنات.